السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة كويزين ماغ. اليوم ان شاء الله نقدم لكم جوج اطباق ديال الحوت. اول طبق غندير لكم الحوت ديال الديب مشوي. ثاني فانا غندير لكم طاجين بالحوت ديال الطونه والخضار، كيجي هائل ولذيذ. دابا ندوزو للمقادير. الوصفه نقدم لكم هي الوصفه ديال الحوت ديال الديب. كما كتشوف انا غسلت الحوت ديالي مزيان، والطريقه ديال التحضير ديالو سهله جدا جدا، يعني ما كتطلبش لنا المقادير بزاف. حنا الحوته ديالنا مزيان وسقطرات من الماء اللي فيها، فانا كنديرها فوق مشوات وكنحطها على الظهر ديالها. من بعد غادي نحلها كامله على الظهر ديالها. ودابا غادي ندادر عليها شي شويه ديال الملحه ونعصر عليها نص حامضه، غادي نخليها طيب. مكياخذش الوقت بزاف باش كطيب، غير كنشوفوا هذاك الحوت بدا كيطلق الماء وطال بيوضه صافي رانا قربت تنضج، نحسب لها 3 دقائق. من بعد صافي كنتدروا على شويه الكمون وهي الحوته ديالنا وجدات. نفس الطريقه غادي ندير الحوته الثانيه. وحتى البصل ديالنا باش كنرافقوه مع الحوت. وحتى الطماطم ديالنا باش من نبغيو نقدموا الحوت ديالنا حتى هي نرافقوها بالبصل والطماطم مشويين، كيجي المذاق ديالهم حتى هما رائع. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد الوصفه وتجربوها. كما كتشوفوا سهله جدا وما كتطلبش وقت بزاف، يعني دقيقه كتوجد. غادي ندوزو للطبق الثاني اللي غنحضر لكم. كسبق ليا وقلت لكم غادي نحضر لكم طاجين ديال الحوت ديال الطونه بالخضار. كما كتشوفوا معايا هذه هي الحوته ديالي ديال الطونه، انا راني غسلتها مزيان وسقطرتها مزيان من الماء. دابا غادي ندوز باش نشرملها. نبقاو مع المقادير. التوابل اللي غادي نستعمل باش ندير الشرموله ديال الحوت، فانا كنحتاج الخرقوم، كنحتاج كذلك سكنجبير، عندي تومه بودر، اللي ما عندوش ممكن يدير تومه عاديه، عندي تحميره، ابزار، عندنا فلفل حار، ممكن اللي ما كيبغيش الحار ممكن يستغنى عليه، عندنا الملح، عندنا كاس ديال الزيت، وعندنا كذلك معدنوس مقطع. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. انا كنضع المعدنوس ديالي، ثم كنوضع التوابل كامله اللي سبق ليا ذكرتها لكم.
صافي كنوضعو نص كاس ديال الزيت، يعني شويه باش غنحركو الشرموله ديالنا مزيان. ودابا غادي نشرملو الحوته ديالنا. من بعد صافي كناخدو الشرموله اللي وجدنا وكنشرملو بها الحوته كامله باش كتدخل فيها داك العطريه مزيان. الطاجين ديالنا وكنوضع عليه نص كاس ديال الزيت المتبقي اللي بقى لينا من قبل، وغنبدا نضيف التوابل كما كتشوفوا الخرقوم، وغادي نضيف شي شويه ديال الابزار.